إذا السلام عليكم. اليوم غادي نحاول نديرو تصحيح ديال الفرض المحروس اللي هو هذا. دونك نتمنى أنكم توقفوا الشاشة وتقراو الفرض مزيان باش نبداو فيه على بركة الله. رقم واحد بالنسبة لي فونكسيون ولا جينيراليتي سيغ لي فونكسيون نيميريك اي بيريوديك بالنسبة لي بروميير باك سيونس. دونك السؤال الأول في ليكزيرسيس الأول كيقول montrer que t est une période de la fonction f dans chacun des cas suivants. بمعنى قال لك بين لي بلي هاد تي هذا راه بيريود بالنسبه لي كا سويفونت. الكا الاولى هي عطاك اف دو اكس ياك كتساوي سينوس جوج اكس. صافي هذا هو لو كا الاول، وعطاك البيريود اللي عطانا هنا هي تي تساوي بي. دونك حنا باش غادي نبينو ان واحد الحاجه بيريود، اول حاجه خصنا نعرفو القاعده كتقول لك باللي الا كانت عندنا اف دو اكس صافي تساوي اف دو اكس بلس تي اللي هو البيريود، نهار لقى بلي هادي كتساوي هادي دونك راه هاد تي راه بيريود. دونك شنو خصنا نديرو حنا؟ خصنا نعوضو هاد الاكس هذا صافي بالبي ديالو، ماشي نعوضو الاكس. يعني كدير دابا خصنا نحاولو نديرو اكس بلس تي هي اللي لقاوها كتساوي اف دو اكس. دونك غنحاولو نعوضو. دونك الا درنا اف دو اكس بلس تي اللي هي بالنسبه لينا حنا في هاد الحاله بي صافي، وكنجي كنعوض فين ما لقيت في هاد اف دو اكس، فين ما لقيت اكس كنعوضو باكس بلس بي صافي. دونك يساوي سينوس صافي جوج و اكس غنعوضو باكس قلنا بلس بي صافي. سينوس غندوز القوس وندير هنايا اكس بلس بي. نسد هادي شنو كتساوي لي؟ هي سينوس صافي ديال جوج اكس بلس جوج بي. نشر جوج اكس بلس جوج بي صافي. وهادي اللي هي اذا عندنا القاعده ديال سينوس اكس بلس دو بي ولا سينوس اي حاجه بلس دو بي راه كتبقى هي سينوس اكس. هادو في القواعد اللي تدارو في سانكيام صافي. دونك غتساوي لنا هي سينوس دو زيكس اللي هي اف دو اكس صافي. دونك انا لقيت بلي هذا راه دونك بي راه بيريود، حيت انطلقت من اف دو اكس بلس بي عطاني اف دو اكس صافي. لوكا الزاوجه هي قال لي اف دو اكس تساوي كوسينوس بي اكس صافي، كوسينوس بي اكس. اذا شنو نفس القضيه. دونك خصني نعوض عطاني البيريود بعدا هنا هو تي ايكال جوج، البيريود هو جوج. دونك اش خصني ندير؟ خصني نحسب اف ديال اكس بلس البيريود اللي هي بلس جوج، وخصها تعطيني اف دو اكس صافي. كنجي كنعوض فين ما نلقى اكس نعوضو ب اكس بلس جوج صافي. دونك غندير كتساوي لي هي كوسينوس بي، غنكتب بي الاكس غنعوضو ب اكس بلس جوج صافي، حيت اف دو اكس كنحط اكس، اكس بلس دو غنحط هنا اكس بلس دو ونفتح قوس حيت هنا الضرب اللي عندي صافي، وندير اكس بلس جوج صافي ونسد القوس. هادي اللي هي غتساوي لي كوسينوس ياك بي فوا اكس اللي هي بي اكس بلس بي فوا جوج اللي هي جوج بي صافي. هادي كتساوي لي كوسينوس بي اكس اللي هي اف دو اكس صافي. هاد اف دو اكس كتساوي لي كوسينوس بي اكس. دونك ديما كنقولو ملي كيكون عندي في سينوس، عندي انا هكا الا عندي سينوس اكس بلس دو بي صافي راه هي سينوس اكس. نفس الشيء بالنسبه للكوسينوس كتبقى كما هي. هذا هو الاكزرسيس الاول. اذا السلام عليكم. اذا بالنسبه للسؤال الجاوج صافي عطانا هاد لي دو فونكسيون جي دو اكس كتساوي لنا اكس راسين دو اكس موان 20 اي اف دو اكس كتساوي موان اكس كاري بلس دو اكس بلس 1. وقال لنا دريسي لو طابلو دو فارياسيون ديال لي دو فونكسيون. دونك اول حاجه نعرفها ملي كيقول لي هاد السؤال ديال نعطيه زعما الطابلو دو فارياسيون، دونك اول حاجه خصني ندير هو نحدد لو دومين دو ديفينيسيون اللي هي دو دي اف ديال كل فونكسيون. نبداو مثلا بجي دو اكس صافي. دونك دي دو جي نورمالمون صافي. دونك تعطينا بحيث اكس يابارتيان ا ار كيلكو سوا اكس ابارتيان ا ار، خصنا الداخل هو اللي يكون
صافي. هذا بما ان كاين الراسين دونك الداخل خصو يكون سوبيريور ا زيرو. صافي. دونك بحيث غادي يكون عندنا اكس موان ان مالو سوبيريور او ايكال ا زيرو. دونك الداخل ديال الجذر ما عمرو كيكون سالب. صافي. دونك غادي تعطينا هنايا ان اكس صافي سوبيريور او ايكال ا 1. صافي. دونك لو دومين دو ديفينيسيون ديال هذا هو المجال دي دو جي. اذا شنو هو المجال اللي غادي يكون عندي؟ هو واحد بلس لانفيني، والواحد داخله. صافي. هاد سوبيريور ايكال. انا عرفت دابا لو دومين دو ديفينيسيون ديال هادي. دابا نجي لاف دو اكس. صافي. اف دو اكس دونك غنحسب دي دو اف. اذا بالنسبه ليا غادي نقول اول حاجه ان اف دو اكس صافي est une fonction. صافي. une fonction polynôme صافي. دونك قلنا بما ان الفونكسيون اي فونكسيون بولينوم راه الدومين دو ديفينيسيون ديالها كيكون هو ار. دونك دي دو اف كتساوي لنا صافي هي ار. دونك راها دونك اف راها معرفه على ار. عاد دابا ملي كنحدد لي دومين دو ديفينيسيون عاد يمكن لي انني نحدد لو طابلو دو فارياسيون. صافي. اذا غنجي طابلو دو فارياسيون طابلو de variation de f de x، يعني ديال لا فونكسيون اف. نبداو باف ولا نبداو بالجي اللي عجبكم. صافي. دونك نبداو حنا باف دو اكس مثلا. اذا ملي كتكون عندي ديما هادي ديروها في بالكم، هي ملي كتكون عندك واحد لا فونكسيون صافي اللي كتكون بولينوم وكتكون في الدوزيام دوغري. شنو هي الدوزيام دوغري؟ دونك ملي كيعطيني ا اكس او كاري بلس بي اكس بلس سي. صافي. اذا بحال هذه اللي عندي مثلا، يعني كيكون فيها اكس كاري ويكون فيها اكس وتكون فيها واحد النومبر اللي عادي بحال هذه اللي عندي مثلا هنايا راه مكتوبه على شكل ا اكس كاري بلس بي اكس بلس سي. صافي. دونك شنو كندير؟ كنحسب اول حاجه هي موان بي سور دو ا. صافي. دونك غير يعطيني بهذا الشكل هذا ويقول لي عطيني طابلو دو فارياسيون، كنحسب له موان بي سور جوج ا. وكاين عندي جوج حالات، يا اما تكون عندي هاد ا بوزيتيف بمعنى موجبه، ولا هاد ا تكون نيجاتيف. صافي. دونك حنا هاد الحاله اللي عندنا هنايا هو ان عندنا الا نيجاتيف. دونك غنخدمو بديك لوكا اللي كتكون عندي فيه الا نيجاتيف. اذا كيقول لي ملي كتكون عندي الكا صافي نيجاتيف لا ا دي نيجاتيف، شنو غندير؟ اول حاجه كنجيب على كنرسم نحسبوا هذه بعدا هي الاولى. دونك بالنسبه لينا موان بي سور جوج ا الا جينا نحطوها هنا فين هي بي عندي هي جوج. صافي. دونك هي موان بي هي موان دو سور دو فوا فوا ا. ا هي موان زان يعني فوا موان زان. صافي. كتساوي لي واحد. صافي. هاد الواحد لا صلح لي كنجي دابا كنرسم طابلو دو فارياسيون ديالي. صافي. نحاول نرسم طابلو دو فارياسيون. اذا كندير هنايا اكس اف دو اكس ياك. هنا غتكون عندي موان لانفيني وكنحط هاد الرقم اللي خرج لي هنا هو اللي كنحطو هنا. صافي. مزيان. وكنجي كندير بلس لانفيني. علاش درت موان لانفيني بلس لانفيني؟ حيت الدومين دو ديفينيسيون ديالها هي ار. صافي. وكندير هاد موان بي سور دو زا كتعطيني واحد لو نومبر كنحطو وسطهم. صافي. وكنحسب اف لي واحد شحال غتعطيني. صافي. اف لي واحد يعني غنجي نحط هنايا واحد غتعطيني واحد او كاري. صافي. يعني موان زان حيت واحد او كاري هو ان ومع الموان هي موان زان ومع الان غادي يمشي ليه والواحد في واحد هي تبقى لي جوج. دونك كنحط الصوره ديالو هنايا اف لي واحد غتعطيني هنايا جوج. صافي. مزيان. صافي. اذا ملي كتعطيني هكا ديما الا كان عندي الا هاد الا هذا اللي قلنا فين هي الا هنا الا نيجاتيف بحال كيما عندي هنايا الا نيجاتيف كتكون عندي على هاد الجهه من هاد موان بي. نورمالمون هنا راه بحال كنقول كنحط موان بي سور جوج ا. هذا الرقم اللي كنحط هنا هو داك موان بي سور جوج ا. صافي. دونك كتكون عندي هنايا ستريكتيمون صافي دي كرواسونط هنايا وهنايا كتكون عندي كرواسونط. هذه حفاظه. الا كانت عندك الا نيجاتيف في واحد البولينوم راه
من الواحد لبلوس انفيني، يعني من موان بي لهاد بلوس انفيني، موان بي سور جوج ا لبلوس انفيني كتكون نيجاتيف، ومن موان لانفيني لهاد موان بي سور جوج ا كتكون صافي كتكون كرواسونت بمعنى تزايدية. دونك هذا هو لو طابلو دو فارياسيون ديال هاد اف دو اكس. دونك غادي نجي لجي دو اكس صافي. اذا غنجي طابلو de variation de g de x. إذا كنجي طابلو دو فارياسيون دو جي دي إكس. إذا جي دي إكس حسنا نديرو طابلو دو فارياسيون ديالها هاهي، هاد الإكس ها هو. دونك هادي ماشي بولينوم باش نطبق عليها هاد الطريقة هادي. دونك شنو كنجي كنشوف الدومين دو ديفينيسيون ديالها اللي لقيناه هو واحد بلوس لانفيني. دونك كنجي كنحط هنايا واحد ونحط بلوس لانفيني صافي. إذا عندي واحد بلوس انفيني هنايا جي دو إكس. مزيان. الصورة ديال واحد بالنسبة ليا هي شنو؟ إلا جينا نعوضو هنايا في جي دو إكس حطينا واحد موان زان هي زيرو. دونك الصورة ديالو هي يعطيني زيرو صافي. هنا راه بحال كنقولو إف لي واحد ولا جي لي واحد صافي. مزيان. دونك غادي تكون عندي كناخد شي عدد بين هاد الجوج، بين الواحد و بلوس لانفيني. خد مثلا شي عدد ناخدو جوج مثلا. إذا إلا عوضت هنايا بجوج غتعطيني جوج موان زان هي ان. الراسين دو ان هي واحد. دونك إلا عطاني عدد بوزيتيف دونك راه خصني بحال كنقول تزايدية، راني مشيت من الزيرو غادي نبقى نمشي. دونك كتكون عندي هنايا كرواسون صافي. لو كان مثلا خديت شي نومبر بين هنا وهنا وعطاني موان زان ولا شي حاجة دونك كتعطيني تناقصية بمعنى ديكرواسون. دونك بالنسبة ليا هنايا راها كرواسون. دونك هذا هو الطابلو دو فارياسيون ديال جي دو إكس. غير كمعلومة ياك إلا مثلا عطاك هاد الأ هذا بوزيتيف صافي، حنا درسنا في هاد لوكا هذا لقينا بلي الأ عندي نيجاتيف. الأ ها هو نيجاتيف دونك سالب زعما. لو كان عطاني مثلا هنايا إكس بلاصة موان إكس غادي نحسب نيشان هذا موان بي سور أ هادي تعطيني هادي. غير شنو كيوقع لي هو أنه هاد المجال ديال موان لانفيني موان بي سور جوج أ غادي نلقاها ديكرواسونت، وهادي هي اللي نلقاها كرواسونت صافي. دونك هنا كتعطيني دي كرواسونت وإلا كان عندي الأ هو اللي نيجاتيف كتعطيني كرواسونت دي كرواسونت. دونك لا كيستيون الزاوجة ياك قالك اسيدي خلاص راه ديما بقات عندنا لي اف دو اكس ها هي جي دو اكس ها هي صافي. قالك السؤال الزاوج قالك سون تراسي سي دو اف اي سي دو جي، يعني بلا ما نتراسي لي كورب فيريفيي كيل سون كونكورونت او بوان ا ديال هاد الاحداثيات جوج واحد. يعني هاد سي دو اف و سي دو جي نفيريفي بلي راهم كونكورونت في هاد البوان، بمعنى كيتلاقاو لي في هاد البوان. هادي هي اللي كيهمهم هما. دونك شنو كندير انا باش غادي نفيريفي؟ نورمالمون لو كان تراسيت غادي يبان لي هذا مثلا سي دو اف و سي دو جي خرج لك غادي تقاطعوا لي في واحد النقطه ذات الاحداثيات قال لك جوج واحد صافي اللي سماها ا. دونك انا باش غادي نفيريفي غادي نوضع الاحداثيات. دونك بالنسبه لي الاحداثيات ديال هذيك ولا لي كوردوني ديال هاد البوان ا هما جوج صافي. عطاني البوان اللي عطاني هي ا صافي ديال جوج واحد. دونك الاكس ديالها هو دو والايكغيك ديالها هو ان. دونك غادي نجي كنعوض هنايا اكس بالدو وخصني نلقى واحد. الا لقيت واحد كنقول بلي راها هاد البوان هادي مزيانه. نعاود ندير هادي نفس القضيه الا لقيت بلي حتى هي كتعطيني دو ان دونك راه هاد الجوج راهم كونكورون صافي. دونك غنديرو اف ياك ديال جوج تساوي نعوض اكس بجوج حيت هنايا اكس ديالي هي دو صافي. دونك غادي تعطيني هي موان دو وكاري. ردو البال الموان هنا راه ما داخلش فيها الاكس، راه ماشي اكس كامله. دونك غادي نديرو دو هي اللي او كاري والموان كاينه صافي. بلوس دو فوا دو فين ما نلقى اكس كنعوضو بدو بلوس ان غادي تعطيني موان كات بلوس كات غنمشي هادي وهادي غادي يبقى لي هو ان. دونك اف دو دو عطاتلي ان. دونك هاد ا راها كتنتمي لهاد الاف دو اكس. نفس الشيء نجيو لجي دو اكس صافي. جي دو اكس
صافي اللي كتساوي لهاداك غادي نحسبو حنا جي ديال جوج وغادي نشوف. اذا غتعطيني هي الراسين ديال جوج موان زان اللي هي الراسين ديال ان اللي هي ان. صافي دونك نجي لهنايا دونك سي دو اف اي سي دو جي سون صافي concurrentes صافي هكاك واه سون concurrentes وغنحدد لو بوان صافي او بوان ا دو ان حيت ملي كنعوض هنا في اكس بالدو كتعطيني ان نفس الشيء ملي كنعوض بالدو هادي. دونك من بعد كنجيو لا كيسيون 3 صافي. لا كيسيون 3 شنو قال لي؟ قال لي تراسي هاد سي دو اف و سي دو جي صافي. دونك غادي نتراسي لو سي دو اف و سي دو جي. ملي كنبغي نتراسيهم اول حاجه كنعتمد على هاد لي طابلو دو فارياسيون كيعطيوني تراس هما كيفاش كيغادي يعني المنحنى كي غيكون داير غيكون طالع ونازل، وبالنسبه ديال جي ديال جي دو اكس غادي يكون غير طالع صافي. دونك شنو كندير الصور ديال لي زيكس. دونك كناخذ انا ثلاثه ديال القيم من عندي. كناخذ مثلا اف لي ناقص واحد كي ندير نحسبها كنجي الاف دو اكس اللي عندي الفوق هنا كنعوض هنا بناقص واحد صافي. الا عوضت هنا بناقص واحد، ناقص واحد وكاري هو واحد مع الناقص هي ناقص واحد، ناقص واحد مع واحد ناقص واحد غادي يمشيو لي وغتبقى لي هنايا جوج فوا ناقص واحد صافي اللي هي ناقص جوج. ها هي يعني اف لي ناقص واحد عطاتني ناقص جوج. كنجي كنرسمها اف لي ناقص واحد ها ناقص واحد ها هي غتعطيني ناقص جوج واحد جوج نحط البوان صافي مزيان. جينا اف لي واحد عطاتني جوج اذا اف لي واحد ها هي جوج غنجي نحطها هنا مزيان. وناخد عاوتاني اف لي ثلاثة نعوض ديما اف لي ثلاثة ها واحد ها جوج ها ثلاثة صافي عطات لي ناقص جوج اذا ها واحد ها جوج صافي. وقلنا بما انها لاحظنا انها كي دايره هاك صافي. دونك ها هي طالعه كنطلع نطلع ونعاود نهبط حتى نوصل هنايا ونعاود نهبط ها وندوز صافي. دونك هنايا هاد النقطه هذه هي اف لي واحد كتعطيني جوج. نجي عاوتاني جي دو اكس. جي دو اكس غنحسب جي لي واحد نفس الشيء نجي نعوض هنايا جي لي واحد ناقص واحد هي زيرو دونك غتعطينا زيرو ونحسبها هنا صافي. جي لي واحد غتعطينا زيرو جي لي واحد ها هي زيرو نحط البوان صافي مزيان. نجي عاوتاني جي لي شنو جي لي جوج مثلا عطات لي واحد صافي. جي لي جوج هي عطاتني واحد ونعاود نجي جي لي ثلاثة صافي هي جي در جوج دونك هي جي در جوج دونك جي لي ثلاثة عطاتني جي در جوج هي تقريبا هنايا بهاكا اللي كيعنيو اننا غنصيفطو هاك جوج بوان نصيفطو هاكا وغادي يمشي صافي. وهاد البوان الا لاحظنا هي اللي كانوا نهضروا عليها قبيله في الاول فاش قالك بلي راهم كونكورونت صافي كونكورونت. دونك دو كونكورونت ملي حسبنا اف لي واحد عطاتنا او دي اف لي جوج عطاتنا واحد وحسبنا جي لي جوج عطاتنا واحد. اذا ومن بعد غادي نكمل السؤال الرابع. شنو قال لي ريزوردر صافي غرافيكمون لين ايكواسيون صافي اكس اف دو اكس سوبيريور ا موان دو يعني اش يعني قال لي غادي نحل واحد الانيكواسيون بمعنى متراجحه ولكن قال لي غرافيكمون بمعنى غير في هذاك لو كورب اللي صنعت. اذا نرجعوا للكورب اللي صنعنا ها هو وقال لي شنو هي. قال لي عطاني اف دو اكس اكبر من ناقص جوج. اذا ملي كنهضر على لي اف لي اكس ملي كنهضر على لي زيكس هذا هو لي زيكس صافي. هذا كيتسمى لي زيكس المحور ديال لي زيكس. هذا المحور ديال لي زيكريك اللي هو لي اف صافي. يعني ملي كنقول اف دو اكس راه هي ايكغيك ني صافي. دونك هذا هو المحور ديال لي زيكريك اللي هو لي اف دو اكس بالنسبه لي انا قال لي ريزورد بمعنى نحل المعادله المتراجحه اللي غادي تكون فيها كبر من ناقص جوج. اذا كنجي ناقص جوج فين هي ها ناقص واحد ها ناقص جوج ها هي صافي. قال لك كبر من ناقص جوج هما الاعداد اللي كبر من ناقص جوج كاين ناقص واحد زيرو واحد هادو كاملين راه كبار. دونك اش كندير كنجي ناقص جوج وكنحط واحد الشرط هاك
صافي. وكنشوف فين تقيس لي تقاطعت مع هذا، تقاطعت مع هنا كنسقطها صافي، ونعاود تقاطعت مع هنا كنسقطها ونحط هذا هو المجال. اذا المجال هنا عندي ناقص واحد صافي وعندي 4. دونك نتوما حاولوا حيت انا غير درتو بسرعه هكا، يعني حاول الواحد يجيب النقاط المقادين باش يحطهم صافي، وتاخذ هنايا عاوتاني القيمه ديال هذا وتحطو. اذا المجال يعني الحل ديال هاد لينيكواسيون هذا صافي، يعني هادي اس مجموعه الحلول ديالها صافي هي المجال ناقص واحد صافي هكا 4 صافي ناقص واحد 4. واش دخل ولا خارج؟ بما انه قال لي هنايا ستريكتومون دونك راهو خارجين صافي. لو كان قال لي هنايا او تساوي هنايا صافي دونك غادي ندخل هاد المجال. بما انه ما قاليش نو كتمشي بحالها. السؤال اللي موراه صافي قال لي ريزور دو غرافيكمون عاوتاني لينيكواسيون صافي اف دو اكس. اذا سؤال 5 قال لي اف دو اكس مالها ياك supérieur à g دو اكس. اذا شنو غادي نجي عاوتاني بحيث نلقى ان لي اف دو اكس supérieur à g دو اكس. غادي نجي نشوف فين كانت تكون عندي اف دو اكس supérieur à g دو اكس. ملي كنجي دابا للمنحنى ديالي هنايا هذا يمكن لي نطولو هكا لو بغيت ماشي مشكل. امتى عندي اف دو اكس كبر من جي دو اكس؟ اذا شنو هي اف دو اكس كبر من جي دو اكس؟ بمعنى القيم صافي الاعداد. يعني مثلا خديت هنايا دابا اف دو اكس فين هي؟ هذا هو اف دو اكس صافي. جي دو اكس فين هو؟ هذا هو جي دو اكس، يعني سي دو جي هو هذا صافي. دونك اف دو اكس ها هي في هذه اللحظه هذه هنا. ملي كنجي ناخذ اكس كيساوي لي مثلا واحد صافي، شحال كتساوي اف دو اكس؟ كتساوي جوج. وإلا خديت اف دو جي صافي او دي جي دو واحد شحال كتعطيني؟ زيرو. دونك هنايا في هاد اللحظه هادي هنايا راه اف دو اكس كبر من جي دو اكس. يعني شنو كدير انت باش تفهمها؟ يعني كتعطيهم نفس القيمه. اش عندي انا؟ عندي جي دو اكس ياك وعندي اف دو اكس، كنعطيهم نفس الاكس نفس الاكس. ناخذ هنا اكس زيرو وهنا اكس زيرو ونشوف خصني نلقى بلي اف دو اكس كبر من جي دو اكس. دونك اش كندير انا؟ شنو هو المجال بعدا باش تفهموها؟ هي هنا هاد البوين هادي ياك، وسير سير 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 حتى لهاد البوين هادي نفس الشيء. غادي نسقط هنا. اذا كنجي كنشوف هادي راه غادي هاكا صافي. الا خديت دابا هاد البوين هادي اللي هنا صافي، هاد البوين اللي هنا مزيان. دونك الا خديت هنايا الاكس، خديت الاكس هنايا ودرت اف دو اكس شحال غتعطيني؟ غتعطيني هنا صافي. وإلا خديت جي دو اكس كتعطيني هنا. دونك ديما كبير عليه. اذا هو هذا المجال 3 صافي وناقص واحد ديما في هذه اللحظه. ولكن لو كان جينا غير لهنا مثلا هنا الفوق غادي نلقاو دابا الا جينا نشوفو هنا هادي واه. دونك هي المجال عقلوا عليها المجال. الا جينا ناخذ مثلا 4 بغينا نجيوها صافي نحسب 4 ونشوفو شنو غتعطينا. الا درنا 4 ودرنا اف دو 4 اف دو اكس هاو اف دو 4 شحال كتعطيني؟ هي ناقص جوج. و جي دو 4 هي جوج صافي. دونك هنايا جي اف دو اكس راه صغيره، حنا بغيناها امتى تكون كبيره. اذا هنايا اس مجموعه الحلول غادي تكون هي المجال صافي. قلنا ناقص واحد حتى شحال هادي؟ جوج ماشي 3 تدير. دونك هنايا غلطنا، هنا ماشي 4 نورمالمون 3. دونك حيت عندي هنايا واحد صافي، واحد جوج 3. دونك في الاول هذا هنايا راه 3 صافي. دونك هنايا غادي تكون عندي هي ناقص واحد جوج، المجال ناقص واحد جوج. واش تكون ستريكتومون ولا ماشي ستريكتومون؟ كنشوف هنا ملي كنلقاها ستريكتومون كنخرجهم صافي. لقيتيها او تساوي كتدخلهم. نجيو للسؤال 6
إذا السؤال 6 قال لي كنعتبرو واحد لا فونكسيون اش لي ديفينا بهذا، يعني الراسين ديال اكس عامل لي جوج موان اكس. السؤال الاول شنو قال لي؟ قال لي نعطيه دي دو اف اللي هي لونسومبل دو ديفينيسيون. صافي. دونك شنو كندير؟ بالنسبه لي انا غادي نشوف خصني امتى هاد الوسط هذا يكون بوزيتيف. صافي. دونك دي اف يعني اكس ابارتيان ار، خلاص داك الهبل اللي ما كديروه، بحيث اللي كيهمنا حنا هو هذا اكس. صافي. جوج موان اكس هذا يكون سوبيريور و ايكال زيرو، يعني خصني هذا يكون كبر من او يساوي زيرو. دونك اول حاجه كندير هو ندرس امتى كيساوي هذا زيرو، يعني شنو هما الحلول بعدا. يعني في حاله الا كان اكس كيساوي زيرو او ياك اكس، يعني كندير امتى غتساوي لي هاد القيمه هذه كلها زيرو. الا كان اكس كيساوي زيرو غنضربو في هذا غيعطينا زيرو، ولا الا كان هذا كامل كيساوي زيرو غنضربو في اكس. صافي. اذا امتى جوج ناقص اكس كيساوي زيرو؟ الا كان اكس كيساوي جوج. حيت الا كان اكس كيساوي جوج غنعوض هنايا جوج موان جوج هي زيرو فوا زيرو غيعطيني جوج. دونك عطاني الحلول هما الزيرو و جوج. صافي. دونك اش كندير؟ كنجي كنشوف شنو هما المجالات اللي عندي. مثلا عندي موال لانفيني، غادي نجي حتى للزيرو. صافي. ومن بعد كاين عندي من الزيرو حتى لجوج. صافي. ومن الجوج حتى لبلوس لانفيني، هادي هي الار. دونك غادي نشوفو حنا هذا كاين هذا وكاين هذا وكاين هذا. فاش نجيو لهادي حنا بغيناها تكون كبر من الزيرو. صافي. هذيك هي لونسومبل دو ديفينيسيون. دونك في هذا المجال فاش يكون عندي موان لانفيني زيرو نعوض باي عدد هنا ديما غادي يكون عندي هذا العدد هذا نيجاتيف. علاش؟ ناخذ مثلا موان زان. موان زان صافي يعني ناقص واحد مضروبه جوج ناقص واحد، هذه هي ثلاثة. ثلاثة في ناقص واحد هي ناقص ثلاثة. دونك هذا العدد كامل صغر من الزيرو. صافي. يعني في هذا المجال هذا كامل ياك من الموان لانفيني صافي حتى للزيرو راه ديما كيكون عندي هاد العدد هذا كله صغر من الزيرو هنا خارج، حيت في الزيرو كتعطيني زيرو. دونك نجي للمجال جوج صفر جوج. الا خديت هاد المجال صفر جوج، في المجال صفر جوج ناخد مثلا واحد القيمه ديال واحد. واحد كينتمي للمجال زيرو جوج، نعطي الاكس واحد. الا عطيتو واحد هنايا صافي. صافي. عطيتو واحد هنايا غادي ندير واحد هي جوج موان زان هي واحد فوا واحد غادي يعطيني هو بوزيتيف. دونك راه معرف على هاد المجال. ناخدو دابا المجال جوج بلس لانفيني. صافي. شنو ناخد مثلا العدد ثلاثة. إلا عوضت هنا بثلاثة صافي. إذا تعطيني ثلاثة، وهنايا جوج ناقص ثلاثة هي شنو؟ هي ناقص واحد. ناقص واحد ثلاثة هي ناقص ثلاثة. دونك في هذا المجال أيضا غير معرف. دونك في هذا المجال ديما كتكون عندي هذه القيمة نيجاتيف، وفي هذا المجال ديما هذه القيمة نيجاتيف. إذا شنو هي دي دو اف؟ هي المجال جوج زيرو. دونك دي دو اف هي المجال الزيرو وداخل الزيرو جوج، حيت الجوج داخله والزيرو داخل. علاش؟ حيت عندي هنايا ستريكتومون او يساوي، وفي هاد الحالة عندي الزيرو كتساوي وفي الجوج كتساوي زيرو. صافي. دونك دي دو اف ديالها هي هادي. اذا السؤال بي شنو قال لي؟ قال لي فيريفي كو اش دو اكس كتساوي لي جيرون اف. شنو كنقصد بهاد جيرون اف؟ اللي ما فاهمهاش هو يعني غادي ناخد هاد الاش مثلا الا عطاني هكا باش نديرها باش تفهموا باش نفهموها. مثلا الا عطاني اف دو اكس تساوي مثلا جوج اكس. صافي. و جي دو اكس تساوي مثلا الراسين ديال اكس. صافي. شنا هي الجي ياك رون اف ولا جي رون اف دو اكس؟ هو اش كندير يعني جي. صافي. فين هي جي دو اكس؟ هي هادي كنكتب هاك ها الراسين، وفين ما نلقى اش هاد جيرون اف راه هي جي ديال اف دو اكس. صافي. فين ما نلقى اكس كنعوضو باف دو اكس. دونك غنجي هنا عندي اكس كنعوضو باف دو اكس. اف دو اكس شحال هي جوج اكس. دونك كتعطيني هنايا جوج اكس. مفهومه؟ هادي هي جيرون اف. دونك شنو قالوا لي هنايا؟ قال لي غنبين بلي اش دو اكس كتساوي لي جي رون اف. حنا اللي كنعرفو هو ان اش دو اكس
كتساوي لي القيمة اللي عطاوني هما ديالها صافي، هي الراسين ديال إكس صافي عامل لي جوج موان إكس. هادي هي اش دو إكس، واللي كنعرفو هي اف دو إكس كتساوي لي هي موان إكس كاري بلوس دو إكس بلوس أن، و جي دو إكس كتساوي لي الراسين ديال إكس موان زان. دونك اش غنديرو؟ شنا هي جي رون اف دو إكس؟ قلنا هي جي ديال اف دو إكس اللي هي غادي نكتب الجي هي اش، غندير الراسين فين ما نلقى إكس في وسط هاد جي دو إكس، يعني بحال كنقول درت جي ديال في بلاصة إكس ندير اف دو إكس. دونك غنحط هنا جي هي الراسين ديال إكس، غنعوضو باش باف دو إكس، يعني نعوضو بهادي كاملة. دونك هو موان إكس كاري بلوس جوج إكس بلوس واحد، هادي كلها يلاه إكس صافي. يلاه كتب دابا إكس، عاد ندير موان زان صافي. عاد ندير موان زان. سمحوا لي راه كنت كنصور وداير يد شاد بيد كنخدم باليد اخرى، ما رديتش البال الكاميرا صافي. دونك هنا الا رديتو البال هنايا درت هذا هو اف دي اكس، هذا هو جي دي اكس. قلنا جيرون اف هي اش، هي اف هي جي ديال اف دو اكس. دونك كنجي هنا كندير الراسين، هاد الراسين منين جبتو من جي دو اكس. دونك لما نلقى اكس كنعوضو باف دو اكس، غنجي لهنا اكس غنعوضها باف دو اكس. داكشي اللي درت، الراسين ديال اكس اللي هي اف دو اكس كامله موان زان. موان زان هي موان هاد الان، راه هاد الاكس هو اللي عوضتو باف دو اكس. مزيان صافي. دونك هنايا اذا تساوي الراسين ديال، هنايا غنحيد الاقواس حيت ما قدامهم والو، غادي يمشي لي الان مع الموان زان صافي. اش غيبقى لي؟ غتبقى لي موان اكس كاري صافي بلوس دو إكس تساوي الراسين ديال، نعمل بإكس هنا، إكس عامل لي اش غتبقى لي؟ جوج موان إكس صافي، ولا موان إكس بلوس دو بحال بحال، اللي هي اش دو إكس. إذا اش دو إكس تساوي اف ولا رون، هاد جي رون اف صافي. دونك خرجت لي هنايا على اساس ان اش دو إكس كتساوي لي اش دو إكس كتساوي لي جي رون اف. مزيان. دونك نجيو للسؤال سي. إذا السؤال سي شنو كيقول لي؟ سؤال سي قال لي étudier صافي les variations de h sur 0,1 et sur 1,2، يعني على المجال 0,1 والمجال 1,2. مزيان دونك اش غندير؟ غنجي نشوف لي فارياسيون قالك. دونك غادي نجي غندير لو طابلو دو فارياسيون. هنا تقدر دير طابلو دو فارياسيون، تقدر تقول له نيشان شنو كيعطيك، غير هو من الافضل ملي كيقول ايتيدي لا فارياسيون تقدر دير له طابلو دو فارياسيون. اذا هاد الاش دو اكس غنديرو المجال هو 0 صافي 1 2، وهنايا غادي يكون عندي اش دو اكس. مزيان. دونك اش كندير؟ كنجي نشوف اش ديال 0 شحال كتساوي لي صافي. اش ديال 0 شحال غتساوي؟ نعوض هنا بالزيرو، اش غيعطيني؟ 0 صافي، وهنايا موان 0 هي اش؟ هي راسين دو دو. دونك اش ديال 0 غتعطيني 0 ودي فوا هادشي كامل هي 0. اذا اش ديال 0 غيساوي لي 0. مزيان. اش ديال واحد الا عوضت هنا بواحد صافي، وهنايا ناقص واحد غادي يعطيني هنا واحد مضروبة في واحد هي واحد. إذا اش ديال واحد هي واحد صافي. وإلا درت ديال جوج صافي نعوض هنا بجوج هي جوج ياك، فوا جوج موان جوج هي شحال؟ هي 0. دونك غتعطيني 0. وإلا لاحظت هنا دونك القيم هادو اللي حطيت هنايا هما الإفات. دونك هاد الاش هادي شنو غادي يوقع لها؟ غادي تبقى تمشي من الزيرو حتى لواحد، من زيرو حتى لواحد. واش تزايدية ولا تناقصية؟ تزايدية، غتكون تطلع صافي. انا من الزيرو غادي لواحد، ومن الواحد عاوتاني مشيت للزيرو. فهمتوها؟ يعني كنحسب بحال كنحسب اش ديال زيرو
عطاتني زيرو، ونحسب اش ديال واحد عطاتني واحد، ونحسب اش ديال جوج صافي عطاتني زيرو. دونك بحال غندير ها دونك هنايا راها كخواسونت وهنايا ديكخواسونت صافي ديكخواسونت افيك